Les hommes ستيف. ما هو راجل. ستيف العزيز عيط لي، قال لي انت مقود، قال لي يا اخو تتحاوز وما تعيطليش، قال لي عيب عليك، اقسم بالله يا والله يا. اه ستيف راجل يا اخو، انت مريض يا اخو، ما بالكش كاش. Normal، même اوبيرا معليش، انت زعما داير هكذا اوبيرا، عندك patron، عندك زعما مالكش منك. انا طلعت قلت لك يا اخو كلاشيتني لحقتني، normal، ما حبيتش نخسر معك في الهضرة باش نخرج راجل. كي درت هكذا يا اخو. وليت تقولوا لي تمرق نمرق. روحوا جيبوه لي دوكا نعاطي معاه ونشوفوا شكون اللي يهضر دوكا. انتم واش راكم حابين؟ خلونا خاوتي في عمرك. خلاص يا اخو، خلينا منهم يا اخو، خلينا منهم. انت امشي يا اخو، امشي وصافي راسك خود. Parce que انا قعدت لي في راسي كوكو، انا نحسب وشايف قعدت لي في راسي خاش هادو ولا دق. وصوف راسك دير يا اخو، واحد ما يقرا عليك يا اخو. هذا في راسي نديرو. هذه هي، الله يسهل عليهم. وصوف راسك دير يا اخو، انت عندك يماك وباباك. عندي. هذا هما الصح. ماشي parce que هذا، ماشي parce que هذا اوبيرا. اسمع، هذا اوبيرا كرمولو كاع يستفهم، ما تقدرش تستفني مطول انت. انا ماشي معاهم يا، انا وحدي. زاكي كوكو صاحبي، انتم عطايين كنتو، علاش ما دعمتوش كوكو يا؟ انتم تقرموا، تعرفوا واش تدعموا، هم الداعمين، روحوا دعموا كوكو، علاش ما تدعموش؟ شي دعموا يا اخو، ما تمنيش ما يسحق الدعم تاعهم زاكي. كيفاش يا اخو انت تكون انتيك وهذا ما كان. والله الحمد لله، انا حبيت الله هذيك حبيت نطلع معك تقلق. نحبك. هذاك. حبيت العب، العب كوكو، العب جولة. فهمت يا اخو، انا والله سقسيت عليك وبعد قالوا لي برا بعد كذا منا. كوكو السمانه دي اللي فاتت والله جوزتها كحلة يا. انا بالي يا اخو، والله حبيت نحوس عليك واحد ال numéro تاعك. جوزتها. بعث لي بال numéro تاعك. جوزتها كحلة، جوزتها كحلة، ويرحم بابك كما يقولوا حنا رانا كيما دا يقول لي انا على صلاح. انت يا النقش، كي كنت ناكل كاشيات ونسطل على ما كنتو كسراني مكسرين، كنتو تضحكوا على الزبيك. شي واحد جا قال لك تبهدل سقم روحك، انتوما كاع عطايين ونقوشه، ما بيكمش النصائح. يا ولاد القحاب، كي كنت نسطل وناكل كاشيات ونتبلى لكم في خياتكم برا، على ما درتوش les vidéos كلاشيتوني؟ على ما قلتوش راك تبهدل؟ على ما قلتوليش هكذا؟ كنتو تضحكوا عليا. علاش؟ كنت لتحت، تحبوني لتحت انتوما يا ولاد القحاب، فهمت؟ علاش ما درتوش les vidéos؟ نطيح يا خو، نطيح، parce que انتوما ما تفهموش هكذا. علاش ما تسمح لي خويا ستيف الزعيم. ستيف ولا ستيف العزيز غالي ستيف. les vidéos ونطيح. ستيف العزيز. على ما جيتوش قلتوا لي راك تبهدل؟ على ما قلتوا لي ستيف الله الزعيم. يا الكافي؟ تضحكوا عليا. تضحكوا عليا تحريش انا ياك، شناني مكسرين. علاش كنتو حاكم؟ كاش يضحك عليك ولا ديري كمو. كاع كيما راك. ستيف موت عليك ستيف. ستيف الزعيم خويا، عندي دار انا عند ستيف دوكا، خلاص ستيف. كاين ستيف، كاين راجل ستيف، اش بيك ستيف راجل. عيط لي البارح، عيط لي البارح مباربه مع تاع النابه خوتنا. كاين سهام، سهام، سهام يا خو، سهام. سهام عيطت لي صدق والله غير سهام. فحله فحله، قسما بالله غير فحله سهام يا خو. سهام. كانيبال العزيز كانيبال، انت الدراهم اللي عندك كاع تبعت لي شابو. كانيبال كانيبال، سبت نهضر مع انت طحان كانيبال باش كوكو سبعة يا اخو، اخاكم في غربه. يا خو، عندو الدراهم كحوله، بعت لي شابو.